Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, nous allons voir ensemble la leçon d'orthographe, le pluriel des noms composés. جمع ديال الأسماء المركبة. Les noms composés أسماء المركبة تقدر تكون مركبة من دو مو أو بلوس ولا أكثر ولا كاينين des exemples فيهم des noms composés de 3 mots. صافي ولكن حنا هنايا الدرس ديالنا les noms composés اللي فيهم غير دومو يعني مكونه غير من جوج كلمات. نشوفوا لي فراز ديالنا j'observe et je découvre. نقراو لي فراز. Il faut être très prudent au rond-point. يعني خصنا نكونوا حذرين بزاف في لي رون-بوين، يعني في المدارات، في ديك الدورات الكبار اللي كيكونوا في وسط المدينه ملي كنبغيو ندورو، هادوك سميتهم لي رون-بوين. جينيرالمون يعني عامه il y a des garde-fous sur les ponts. لي بون هما القنطرات ولي غارد فو هما ديك لي بور، ديك الجوانب اللي كيكونوا في القنطره منا ومنا اغوش اي ادغوات باش كيحميونا ما نطيحوش، كنسميوهم دي غارد فو. لي زابويتيت امورتيس لو شوك ان كاد كوليزيون. لي زابويتيت هما ديك مساند الراس اللي كيكونوا في لا فواتور. امورتيس لو شوك يعني كيلينوا ولا كيمتصوا الصدمات في الحاله ديال الاصطدامات. صافي. Observe la question numéro 1 كتقولك observe les noms en couleur. لاحظوا الكلمات اللي ملونة باللون الأحمر. rond point شتي عندنا دو مو، هذا un adjectif rond point c'est un nom. عندنا adjectif plus nom. هنا عندنا des garde-fous. garde جاية من le verbe garder. verbe plus nom. عندنا les appuis-têtes. هذا nom plus nom. صافي. هادشي اللي كنلاحظو هنايا هاد الكلمات. السؤال الثاني قالك دو كومبيان دو مو سونتيل فورمي، يعني مكونين من كم من كلمه. رون بوين جوج كلمات، غارد فو، ابوي تيت. ils sont formés de deux mots. صافي مكونين من جوج كلمات. غادي نكتبو ils sont formés ياك ils sont formés de deux mots. مكونين من جوج كلمات. Quelle est la nature des mots qui forment chaque nom؟ يعني شنو هي الطبيعة ديال الكلمات اللي كتكون لنا كل كلمة؟ كما ديجا قلت لكم الأولى لا فراز أ، هذاك رون بوين ان adjectif et un nom. صافي un rond point. الأولى un adjectif et un nom. La première phrase فيها un adjectif et un nom ولا ديرو plus nom. صافي. لا فراز الثانية شنو فيها garde fou. هذاك قلنا un verbe. الأولى un verbe فعل زائد اسم. La troisième phrase ولا فراز الثالثة مكونة من دو نون. un nom plus nom donc deux noms. صافي. دابا ندوزو نقراو لا ريغل ديالنا نفهموها وعاد نكملو جو مونطرين. Un nom composé peut être formé de deux noms. كما ديجا شفنا auto école يقدر يكون مكون بجوج أسماء. un nom et un adjectif. اسم ونعت بحال un coffre fort. le coffre كي داير il est fort. un adjectif et un nom. un rond point. صافي. un verbe et un nom بحال un garde-fou كما شفنا في l'exemple ديالنا ولا deux verbes يقدروا نلقاو deux verbes. verbe plus verbe. un laisser passer. Dans les noms composés avec un trait d'union, seul le nom et l'adjectif peuvent se mettre au pluriel. يعني في هاد الكلمات المركبة بهاد لو تري دونيون هاد الشريطة هادي اللي فوسطهم كتسميوها لو تري دونيون، يعني اللي كتربطهم. seul يعني غير لو نون l'adjectif اللي كيقدر ياخد لنا كي peut s'accorder au pluriel، يقدر ياخد لنا الاس ولا الاكس ديال البلوريال. صافي. si le sens le permet لا كان المعنى كيسمح له. صافي. يعني غير لو نون l'adjectif اللي كيتاكوردا في البلوريال. ها هما دي زيكزامبل. des oiseaux mouches ها هو نون بلس نون، يعني قلنا غير لي نون اللي كياخدوا البلوريال. ها هو خدا لنا الاكس وهذا خدا الاس. des rouges gorges adjectif plus nom يعني خداو الاس ديال البلوريال.
lorsque le nom composé est formé de deux noms unis par une préposition إلا كانوا جوج كلمات يعني كلمة مركبة من جوج كلمات وكتربطهم واحد لا بريبوزيسيون en général seul le premier nom s'accorde. ملي كتكون بحال دابا كلمة وبيناتهم لا بريبوزيسيون غير الكلمة الأولى هي اللي كتاكوردا في بلوريال، هي اللي كتاخد الاس بلوريال. صافي ملي كتكون عندنا اون بريبوزيسيون تقدر تكون دو تقدر تكون ا. صافي دي شيف دوفر شتي هي بريبوزيسيون دو وغير الكلمه الاولى اللي تاكوردات حيت عندنا لا بريبوزيسيون هذه الثانيه ما خداتش الاس. دي بوم دو تير هي بوم خدات الاس بلوريال حيت عندنا لا بريبوزيسيون دو ou le deuxième mot ما تاكورداش. quand la préposition est sous-entendue يعني غير مفهومه، يعني ما بايناش هكا ما كتشوفهاش مكتوبه بحال هكا، ولكن كما كنقولوا غير يعني انت كتفهمها وصافي. le second nom ne s'accorde pas يعني الكلمه الثانيه ما كتاكورداش. هما لي زيكزامبل دي تامبر بوست. تامبر خدات الاس، بوست ما خداتش الاس حيت هنايا كاين اون بريبوزيسيون سوز-انتوندو يعني ما مكتوباش غير مفهومه بحال كنقولوا دي تامبر دو بوست. شتي دي تامبر دو بوست une préposition sous-entendue deuxième nom et ne s'accorde pas. des wagons de poste des wagons poste غير الكلمه الاولى اللي خداتنا الاس. remarque généralement un trait d'union relie les mots qui forment un nom composé. يعني بصفة عامة le trait d'union ديك هاد le trait d'union كتربطنا les mots qui forment un nom composé يعني كتجمعنا الكلمات اللي كتكون لنا واحد الاسم مركب. صافي ندوزو دابا نشوفو je m'entraîne entoure dans les phrases les mots composés يعني غنقلبوا على الكلمات الاسماء المركبه وغادي ندوروا عليها. ton haut-parleur يعني مكبر الصوت ديالك جين لا كوندويت فين هو لو مو كومبوزي هي هادي هادو باينه غادي تعرفوا تخرجوهم. l'essuie-glace est indispensable quand il pleut. l'essuie-glace هو اللي كيكون عندنا في السياره كتكون الشتا كطيح كنبقاو نديروا مسيح الزجاج كيمسح لنا الشتا باش كنشوفوا الطريق. l'essuie-glace le verbe essuyer يعني يمسحو. un laissez-passer est exigé pour passer le contrôle routier. فين هو عندنا هنا لو laissez-passer هو يعني اللي كيسمح لك بالمرور يعني ضروري في pour passer le contrôle routier يعني باش دوز الفحص ديالك ديال الطريق. un laissez-passer هو le nom composé ديالنا. sa voiture n'a pas d'appui-bras يعني السياره ديالو ما عندهاش ديك لابوي بغا ديك اللي كتحط عليها لو بغا ديالك. صافي لابوي بغا ابوي بغا. صافي هادو هما لي مو كومبوزي اللي عندنا. entoure le nom composé correctement orthographié يعني غادي ندوروا على الكلمه مركبه الاسم المركب اللي مكتوب صحيح correctement orthographié. les ronds-points sont des places circulaires d'où partent plusieurs avenues يعني قلنا داك الغونبوان هي داك المدار اللي كيكون في يعني واحد دي بلاص سيركولير دائريين يعني اللي منهم كينطلقوا بزاف ديال الشوارع. شنو هي الكلمه اللي مكتوبه بصحيح؟ قلنا غون ادجيكتيف و بوين نو. دونك لادجيكتيف ولا نو قلنا في القاعده ديالنا هما il بجوجهم il s'accorde. دونك فين اللي غادي نديرو لي بلوريال دونك غنديرو اللي عندهم بجوجهم اس. adjectif ou non بجوجهم il s'accorde. دونك غادي نونطوريو هذا ندورو على هادي. certaines voitures ne disposent pas de repose-tête ولا repose-tête هادي ولا هادي يعني بعض السيارات ما كيتوفروش على لي repose-tête يعني بحال لي زابويتات بحال اللي كتحط عليهم راسك. صافي بعض السيارات ما فيهمش داك لي repose-tête. فين هي الكلمه اللي مكتوبه صحيحه بعدا غوبوزي هذا سي ان نون ولا فيرب كنشوفوا بعدا لا ناتور ديالهم باش كنشوفوا واش il s'accorde ولا il ne s'accorde pas. repose هذا لو فيرب reposer دونك سي ان فيرب. قلنا لو فيرب
ne s'accorde pas. ياك و le nom s'accorde في بعض الحالات. بحال مثلا هنايا فين هي الكلمة الصحيحة. Certaines voitures ne disposent pas de repose-tête. غادي نديرو هادي. صافي. نشوفو دابا لا فراز الموالية. Les pare-brises des voitures doivent être très propres. Les pare-brises هما ديك يعني ديك الزجاج الامامي ديال السياره خصو يكون ديما نظيف. فين اللي غادي نديرو فين هي اللي صحيحه؟ بار بريز. واش بار هذا سي ان فيرب وهذا سي ان نون. بريز فين هي الكلمه اللي مكتوبه بطريقه جيده؟ هي هذه الثالثه. صافي لحقاش هذا فيرب نساكورد با و هذا لو نون هذا سي ان نون il s'accorde. Certaines voitures ont des pare-chocs chromés. فين هي البارشوك اللي صحيحه هنايا نكتبوها؟ هذه الثانيه. قلنا بار سي ان فيرب و شوك سي ان نون و il s'accorde au pluriel. pare-choc. La dernière phrase, il faut mettre des pare-boues à ta voiture. Les pare-boues هما ديك بحال واحد الحامي بحال واحد البلاستيكه هكا كتكون دايره على لي غو ديال لا فواتور ديال لا بيسيكليت باش كتحميها من لو بو ما كيطيرش عليها لو بو. ملي كتكون ماشي هكا في الغيس ما كيبقاش يطير لك الغيس على الرويضه هذيك بحال كتحمي لك الرويضه ديالك صافي ديال لا فواتور. هذاك هو باربو الحامي من الوحل. صافي فين هي الكتابه الصحيحه هنايا؟ باربو هادي. complète chaque phrase avec l'un des noms composés suivants. يعني غادي تكمل هاد الجمل هادي بالكلمه المناسبه من هاد الكلمات. la plupart des voitures n'ont pas de يعني اغلبيه السيارات ما عندهمش شنو ما عندهمش بورت باجاج ولا فا اي فيان. بورت باجاج هي ديك الحامله ديال الامتعه وديال الحقائب. لي غارد بو اللي ديجا شفنا الي روتور يعني الذهاب والاياب. فا اي فيان يعني يمشي والمجي. يعني اغلبيه السيارات نون با دو بورت باجاج يعني ما عندهمش ديك الحامله ديال الامتعه. il te faut un pour ton vélo يعني خصك واحد غارد بو لو فيلو ديالك. évite ceux sur le trottoir car tu gênes les passants. يعني تجنب هاد شنو غنديرو الي روتور ولا فا اي فيان. فا اي فيان يعني تجنب هاد المشي والمجي فوق الرصيف راه كديرونجي الماره. صافي évite ce va et vient. si tu voyages prends un billet هذيك اللي بقات لنا aller retour يعني الا سافرتي خذ التذكره ديال الذهاب والاياب. علاش؟ car c'est plus sûr et moins cher يعني كتكون مأكد من الرحله ديالك بانك غادي ديرها غادي تمشي وترجع وكطيح moins cher يعني رخيصه. هنايا je m'évalue mais les mots composés entre parenthèses au pluriel يعني دير هاد الكلمات المركبه في الجمع. les conducteurs peuvent ranger leurs papiers dans des porte-documents يعني السائقين يقدروا يجمعوا الاوراق ديالهم في واحد البورت دوكيومون يعني حامل الوثائق. صافي يلا شوف بلوريال شنو غادي ترجع لنا؟ بورت. هذا قلنا سي لو فيرب بورتي يعني il ne s'accorde pas le verbe. document document غتاخدنا الاس صافي لحقاش سي ان نون. il faut laisser une distance normale
يعني خصنا نخلي واحد المسافة quand on est derrière les portes auto ملي نكونوا وراء ديك حاملات السيارات ديك لي فيكول الكبار اللي كيحملوا لنا السيارات اللي كيهزوا السيارات اما باش يديوهم يصلحوهم ولا يديوهم كينقلوهم من مدينه لمدينه ولا صافي الفو ليسي اون ديستانس نورمال يعني واحد المسافه يعني عاديه وطبيعيه ديال الامان كونط اون ديغيغ لي بورت اوتو. دابا شنو غادي نديرو هنايا في البلوريال شنو غادي ترجع لنا بورت كما قلنا سي ان فيرب il ne s'accorde pas اوتو اش غنديرو لها غادي تاخدنا الاس ديال البلوريال صافي حاملة السيارات. Les porte-chars ont la priorité sur les voies de circulation يعني حاملات كتحمل لي شار هما ديك المركبات ولا ديك لي فيكول يعني اللي تابعين لارمي وديك الشيء العسكر ولا يعني دي فيكول دو غير ont la priorité sur les voies de circulation هما اللي عندهم الأسبقية في الطريق يعني في الطريق واه. شنو هو البلوريال ديالهم هذا لي بورت-شار هذا سي ان نون انفاريابل كتبقى هكاك صافي مكتبدلش بورت-شار واخا في البلوريال كتبقى هكا انفاريابل. donne 4 noms composés et utilise chacun d'eux dans une phrase يعني استعمل يعني غنستعملوا يعني كلمات مركبه وكل وحده غنديروها في dans une phrase نركبوها في جمله. شنو الجمله الاولى غنديرو غادي ندير لكم انا les chauves-souris volent la nuit. عرفتوا شنو هما لي شوف-سوري هما ديك الخفافيش الخفاش هادو كيطيروا بالليل صافي شوف-سوري. هي الجمله الثانيه كتبتها لكم باش ما ناخذوش الوقت بزاف جيم كوليكسيوني لي تامبر بوست يعني كيعجبني نجمع كندير كوليكسيون يعني واحد المجموعه ديال لي تامبر بوست. لي تامبر بوست هما الطوابع البريديه. الجمله الثالثه اش غنديروا فيها سي غادي غنديروها sous forme d'une question. Je peux utiliser le sèche-linge. عرفتي شنو هو لو سيش-لانج هو داك مجفف الملابس الماكينه اللي كتنشف الحوايج. جو بو utiliser لو سيش-لانج دابا انت كتسول شي صاحبك ولا شي فرد من العائله ديالك مشيتي عنده بغيتي تستعمل لو سيش-لانج كتقول له جو بو utiliser لو سيش-لانج. هذا سي ان نون كومبوزي سيش-لانج هذا سيشي. الجمله الرابعه شنو غنديرو غندير لكم j'adore manger شنو لو شوفلور. عرفتي لو شوفلور شنو هو القرنبيط بالعربيه صافي j'adore manger le chou-fleur هذا سي ان نون كومبوزي صافي سي اش ماشي دي هذه متقولش ما تجيكمش دي سي اش شو-فلور صافي بهكا نكونوا سالينا لا سيونس ديالنا mes chers élèves. Merci pour votre attention et à la prochaine séance, Inch'Allah.